السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم حسن مدريدي او فراس 3 9. رجعت لكم فيديو جديد، وهذا الفيديو جبنا لكم به تحديث ماينكرافت 0.15.90 بيتا 1 او 0.16 بيتا 1. طبعا هي اذا 0.15، يعني شلون اقول لكم، اذا كان 0.15.90 يعني هاي يعني تحديث جديد بدا بال 16 هيك. المهم، مثل ما تشوفون غيروا اشياء بيها، ما تبدي سكنات غيروا، يعني ما سكنات وال store ضافوا بيه شغلات مثل ما تشوفون. طبعا الطريقة معروفة مال التهكير مالته، الاعدادات هاياتي شنو ال buttons. ايه، طبعا الاعدادات خلوها مثل هاي، انا ضبطتها، يعني بس sensitivity سوها مثل هاي الاعدادات هاي من البداية من ابدو. هاي بس ذني غيروا هنا اول ثلاثة، ذني بال touch، ذني profile، ذني عفوا profile texture. طبعا من الناس سوي texture pack فيديو. هاي هنا ال brightness مال اللعبة اسوي اي medium، حطوا هاي الصوت، ال music وهالشغلات. اللغة اسوي انجليزي انجليزي. المهم achievement هنا اضاف ما اضاف شيء مهم. طبعا مثل ما تشوفون غيروا الواقع. خلينا نشوف هنا، يعني هي كبيتا، يعني اكو مثل ما تشوفون، او شنو غادر البيتا. يعني هاي طبعا اول مرة اطب لها، يعني بيها اخطاء، مو ما بيها، بس ان شاء الله يصلحوها بالتحديثات الجاية. هنا عندك مال add friends، هنا ماكو تغيير. طبعا مثل ما تشوفون هنا غيره، هنا اسم ال name world، new world، هنا creative او survival، هنا يعني normal، difficult تحطوها normal، ال cheats حطها set عوفه، العالم مسوين فتين infinity او flat، كيف؟ المهم انا نسوي flat احسن. ما اعرف، infinity حطه. هنا تحط multiplayer نسويها. يعني المهم هو هاي اللعبة، خلينا نشوف شكو اضافات فيها. طبعا بس توني حملتها وسويت، يعني عدلت بالاعدادات وما جربت. هي جربت مرة بس مو كلها، يعني بس شفت اشياء مثلا هي بس اعدادات، ساعات تنزل هاي، ما اعرف شلون سويتها نازل. بس ما تشوفون عادية 100%. خلونا نشوف ايش اكو. طبعا هاي الاشياء اضافوها، ثلاث بلوكات جديدة. اي انا ارتبهن، واحدة، اثنين، 10، بعد واحدة والثانية. المهم هاي البلوكات طايفة. هنا نظافة برا. زين، ال weather حطوا له؟ لا، ثواني بس خليني اشوف ال weather وين، شو اسمه مال طين طين. هات لان اني يعني ما جربتها بشكل كامل الجزء. اعتقد هيجي، لا هاي ماكو، مو صحيح. نحطه هنا هنا هنا، لا ما حطوا ال weather، فالافضل ان نعوفه بدون weather. يعني كل شي اضافة ما عدا ال weather والش اسمه مال ال table. طبعا خلينا نشوف هنا ايش حطونا بال redstone. مثل ما تشوفون هاي جديدة، وهاي اعتقد مال garden. اي الله، ال garden والبيضة. هاي شنو هاي؟ والله spawn NPC، شنو NPC؟ هاي اوف اوف صغيرته وقف، ما لها علاقة. ما اعرف شنو فائدة هاي البيضة. خلونا نروح نشوف شو قطع اضافوا. طبعا هي هاي الاضافات، ما اعتقد اكو شي لا، يعني ان شاء الله بالبيت الجديدة يضمون شي. بالبيت يعني منيح حدثوها، يعني هو التحديث النهائي ان شاء الله يضيفون شو اسمه الملك مال جاردنيا. زين، راح اوقف فيديو واجيكم، بس اروح للبحر ندور القلعة مال guardian ذولي موجودة لو لا. طبعا دورت هواي بالبحر، موجودة، ما لقيت اي، يعني جو البحر مال شو اسمه مال guardian اسمه guardian، ما ادري guardian. فالمهم شو اسمه، الرابط مال اللعبة موجود اسفل الفيديو بالوصف. لا تنسوا ال like وال subscribe وكتبوا لنا تعليق او الاشياء اللي تريدوها. ان شاء الله نكون موجودين بالخدمة. مع السلامة.